بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة الذين يجتنبون ما شاء الله أحسنت. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأنه أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وأنه أغنى وأقنى وأنه رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى
والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه صوت الجنة مجهاد ثاني ما شاء الله حكمة الله الله حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء ما شاء الله يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر ما شاء الله خش عن أنصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين صوت الجنة شيخ ما شاء الله ما شاء الله يقول الكافرون هذا يوم عسير يقول الكافرون هذا يوم عسير ما شاء الله كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر ما شاء الله فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر ما شاء الله ما شاء الله وفجرنا الأرض عيونا ففتحنا
وفجرنا الأرض عيونا وفجرنا الأرض عيونا فالتقى تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها اللهم زد فزد. ثاني. الله بارك الله فيك. أحسنت ثانية مرة. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها الله. والقمر إذا تلاها الله. والنهار
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها أحسنت يا أستاذ ما شاء الله، بارك الله في عمرك يا أستاذ. صوت الجنة. أحسنت يا أستاذ ما شاء الله، بارك الله في عمرك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها الله والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها أحسنت يا أستاذ ما شاء الله، بارك الله في عمرك يا أستاذ. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد